بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، حياكم الله عز وجل أيها الأحبة الكرام على مائدة القرآن وفي طاعة الرحمن سبحانه جل وعلا. وما زلنا مع دورة أحكام التجويد الميسرة برواية ورش عن الإمام نافع المدني. الدرس اليوم هو الدرس الخامس وبعنوان التعوذ والبسملة. التعوذ والبسملة أيها الأحبة، أولا اعلموا أن الاستعاذة هي الالتجاء إلى الله تبارك وتعالى العظيم، والاستعاذة لا تأثير كبير ونفع مفيد، فأمرها عظيم وشأنها جليل دوما، فينبغي لكل مسلم ومسلمة ألا يغفل عنها وأن يحافظ عليها وأن تكون على لسان، وذلك ليتحصن بها وتكون له درعا واقيا وحصنا من عداوة الشيطان الرجيم. فهنا يقول: ما حكم الاستعاذة وما معناها؟ حكمها قال جمهور العلماء والقراء: يندب التعوذ عند البدء بتلاوة القرآن الكريم، وذهب بعضهم إلى الوجوب، لذلك لابد لقارئ القرآن الكريم أن يفتتح قراءته بالاستعاذة سواء في ابتداء السورة أو في أثنائها، وصيغتها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم امتثالا لقول الله عز وجل في سورة النحل: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. يبقى ده أول حاجة عندنا حكم الاستعاذة. يبقى جمهور العلماء والقراء هناك من قال بالندب على سبيل الاستحباب، وهناك منهم من ذهب إلى الوجوب، لكن الذي يترجح هو طبعا الندب أنها مستحبة. لذلك لابد للقارئ أن يفتتح قراءته بالاستعاذة سواء في ابتداء السورة، سواء في الابتداء لو انت هتبدأ لسه التلاوة، أو في أثناء السورة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، هذه الصيغة امتثالا لقوله تبارك وتعالى في سورة النحل: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. طيب، معنى الاستعاذة إيه؟ الالتجاء والاعتماد على الله عز وجل والتحصن من الشيطان وشر، وتعوذ واحد يكفي ما لم تنقطع التلاوة. بمعنى إيه؟ إن احنا نستعيذ في بداية التلاوة ونستحضر عظمة الله تبارك وتعالى في قلوبنا. مش لازم انك انت كل شوية بقى تستعيذ، لأنك أنت في الحضرة الإلهية سبحانه جل وعلا. كذلك أيها الأحبة، مثلا أحيانا يكون في مجلس مثلا مقراء أو شيء، ويبدأ مثلا القارئ الأول أو من قائم على أمر هذه المقراءة يبدأ بالاستعاذة، ثم يقرأ مثلا الواحد تلو الآخر، وما جالسين مثلا في المقراءة كل واحد بيجي عليه الدور بتاعه، فبيقرأ القرآن الكريم. يقرأ كما معلومة في المقارئ القرآنية، مش خلاص أدم أول واحد استعاذ البقية يقرؤون مباشرة بدون استعاذة. طيب، احنا ممكن نعيد الاستعاذة تاني امتى؟ لو احنا قطعنا التلاوة وتكلمنا في أمر من أمور الدنيا، يبقى كده الشيطان خدنا وبعدنا عن تلاوة القرآن الكريم. طيب، لو احنا توقفنا مثلا في التلاوة وتكلمنا في أمر مثل أحكام القراءة، التجويد، مثل مثلا تفسير القرآن الكريم، تدبر القرآن الكريم، جاءت خاطرة مثلا في أثناء التلاوة الكلام ده، في هذه الحالة لا نستعيذ مرة أخرى، لأننا لم نتكلم في أمر من أمور من أمور الدنيا. الاستعاذة كذلك أيها الأحبة ورد في الآيات الكريمة في القرآن الكريم في شأن الاستعاذة أدلة كثيرة واضحة صريحة على أهمية الاستعاذة وفضل الاستعاذة. منها مثلا قوله تبارك وتعالى: خذ من أموالهم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. وقوله تبارك وتعالى: وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وقوله تبارك وتعالى: وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. فدي آيات كثيرة في كتاب الله عز وجل ورد فيها نص صريح من الرب العظيم وتوجيه كريم إلى النبي صلى الله عليه وسلم ولأمته من بعد بالاستعاذة من الشيطان الرجيم. فليحرص كل مسلم ومسلمة على الاستعاذة
والالتجاء والتحصن بالله العظيم من أعدائه من الجن والإنس. ما حكم البسملة وما معناها؟ البسملة لابد منها في ابتداء أي سورة من سور القرآن الكريم إلا سورة براءة، يعني سورة التوبة، لأنها نزلت فاضحة للمنافقين تعلن البراءة منهم، والبسملة للأمان والرحمة ولا أمان للمنافق، والبسملة آية من آيات القرآن الكريم لقوله تبارك وتعالى إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. طيب، هو دايما يعني علماء التجويد يكتبون هذه الكلمات في كتبهم، لكن طبعا مسألة البسملة في بداية سورة براءة أو سورة التوبة أنه أمر توقيفي، أنها هكذا نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم، وهكذا تلاها جبريل عليه السلام على النبي صلى الله عليه وسلم، وبلغها النبي صلى الله عليه وسلم لأمته. الصحابة رضي الله عنهم كتبت الوحي، ثم يعني الأمة تلقتها هكذا. يبقى الأصل فيها التوقف أنها وردت هكذا. هذا يعني تحليل بقى للعلماء لأنها فضحت المنافقين ومثل هذا الكلام، يعني لا بأس به إن شاء الله، لكن طبعا نقول أن الأصل أن يعني هكذا وردت وهكذا قرأها جبريل عليه السلام. قوله تبارك وتعالى إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. العلماء برضو قالوا فائدة عظيمة إن البسملة متى تكون البسملة كاملة، يعني بسم الله الرحمن الرحيم؟ قالوا عند تلاوة القرآن الكريم وعند كتابة الرسائل، وذلك عندما جاءت هذه الرسالة إلى ملكة بلقيس من سليمان عليه السلام كان في بدايتها بسم الله الرحمن الرحيم. فالبسملة لو انت هتقرأ القرآن الكريم بتقول البسملة كامل، هتبعت رسالة لحد برضو تذكر البسملة، وذلك النبي صلى الله عليه وسلم كان يكتب يعني بسم الله الرحمن الرحيم من محمد بن عبد الله إلى عظيم مثلا إلى يرسل الرسائل إلى العظماء، فكان يذكر البسملة صلى الله عليه وسلم. أي حاجة غير كده، مثلا أنت هتتوضى مثلا هتأكل هتشرب هتعمل أي حاجة تقول بسم الله بسم الله. طب واحد بيقول يعني أنا لو قلت مثلا بسم الله الرحمن الرحيم كده حرام عليا؟ ده كلام يعني الناس اللي بيكون عندها شيء يعني من الجهل. احنا ما قلناش ان كده حرام، لكن بنقول ان الاولى اتباع النبي صلى الله عليه وسلم، ولو انت اتيت بالبسمله كامله ليس فيها شيء. لكن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول مثلا عند الطعام بسم الله، عند الشراب بسم الله، عند لبس الثياب بسم الله، عند دخول البيت بسم الله ورجله، كما هو معلوم. وقال صلى الله عليه وسلم كل امر ذي بال لا يبدأ فيه بسم الله الرحمن الرحيم فهو أقطع. قال الإمام النووي في الأذكار هو حديث حسن، وبعض العلماء للعلم يعني أو للأمانة ضعفوا هذا الحديث، لكن له شواهد من الصحيح. والبسملة تعني الاستعانة بالله سبحانه وتعالى. إذن أيها الأحبة هذا هو باب الاستعاذة والبسملة. الباب القادم إن شاء الله تبارك وتعالى هو باب أحكام التعوذ والبسملة في أول السورة إن شاء الله تبارك وتعالى. سؤال درس اليوم: ما هو حكم الاستعاذة وما معناها؟ ما حكم الاستعاذة وما معناه؟ وأنا ذكرت من فضائل الاستعاذة، اذكر فضيلة أو يعني أو فضيلتين حسب ما تيسر الله تبارك وتعالى. هذا والحمد لله رب العالمين.